اليوم التاسع من شهر طوبة، مجد الرب ملأ البيت. فليملأ مجدك قلبي يا سيدي، كي أذهل للدخول إلى مجدك العظيم. أحفظني من الفخاخ ومن الشكوك التي تطمس عيني عن مجدك. احفظني في الأمانة الحقيقية لك حتى أدخل بفرح إلى مجدك. أشبعني واروني ونقي قلبي كي أصير أهلا للمجد المعد لي. احملني على جناحيك وأدخلني إلى مجدك. هلم إلى راحتك فيا، افتح أذني كي أسمع صوتك في داخلي، وفك عقد لساني كي أسبحك. اجذبني من خرنوب الخنازير والكورة البعيدة إلى بهاء مجد بيتك في نورك. اكشف لي عن المجد المعد حتى أجاهد ولا أكسل، بل أسعى بكل جدية. ربي يسوع، املأني من خوفك، والهب قلبي بشوقك وشوق الحياة الأبدية معك. وابدأ معي بداية جديدة يا محب البشر.